انا بعتبرك انك انت كوميديان لذيذ، بس مش عارف كوميديان لكن مش مذيع يعني. مغلس عليا جامد، مش فاهم. لا خالص، انا بدور على الحقيقه. حقيقه وانا قاتل قتيل عشان تقول لي طب اني حقيقه؟ انا قاعد قدامك اهو عادي، انا اعمل ايه؟ انت قلت لي انت اقعد لك كده واقعد لك كده اهو، ادي العادي. انا انسان بسيط جدا وعادي وعادي ولا عادي. يلا انا بحبك على فكره. اول فايف انا بحبك جدا. اول فايف وانا معاك. طب نبدا بقى عشان يعني يلا يا جماعه 5 4 3 2. صحصحوا معانا كده الجمهور، يصحصح الاستاذ علاء كده عشان هو بيحبكم وانتوا بتحبوه. ها خلاص يا وائل بقى، يلا خلي اليوم ده يخلص. 5 4 3 2. يا اخوانا لا لحظه والله انا مش فاهم بقى الموضوع ده والله. لا ده عيوب هندسيه، عندنا عيوب هندسيه في السماعه اللي انت مخنوق من. لا عندنا عيوب هندسيه يعني. عندنا المايكات قديمه شويه. في ايه يا اخوانا؟ ده اول مره والله يحصل لي حاجات دي. في ايه؟ طب يلا انا مش عايز اوترك على فكره عشان انت توترت خلاص، فمش عايز اوترك.